بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم إنا نعوذ بك من نزغات الشيطان الرجيم وكيده ومكائده ومن الثقة بأماني ومواعيده وغروري ومصائده وأن يطمع نفسه في إضلالنا عن طاعتك وامتهاننا بمعصيتك أو أن يحسن عندنا ما حسن لنا أو أن يثقل علينا ما كره إلينا. اللهم اقسأه عنا بعبادتك واكبته بدؤوبنا في محبتك واجعل بيننا وبينه سترا لا يهتكه وردما مصمتا لا يفتق. اللهم صل على محمد وآله واشغله عنا ببعض أعدائه وعصمنا منه بحسن رعايته واكفنا ختره وولنا ظهره واقطع عنا إثره. اللهم صل على محمد وآله وأمتعنا من الهدى بمثل ضلالته وزودنا من التقوى ضد غوايته واسلك بنا من التقى خلاف سبيله من الردى. اللهم لا تجعل له في قلوبنا مدخلا ولا توطنن له فيما لدينا منزلا. اللهم وما سول لنا من باطل فعرفنا وإذا عرفتناه فقنا وبصرنا ما نكايده به وألهمنا ما نعده له وأيقظنا عن سنة الغفلة بالركون إليه وأحسن بتوفيقك عوننا عليه. اللهم وأشرب قلوبنا إنكار عمله والطف لنا في نغض حيله. اللهم صل على محمد وآله وحول سلطانه عنا
واقطع رجاءه منا وادرأه عن الولوع بنا. اللهم صل على محمد وآله واجعل آباءنا وأمهاتنا وأولادنا وأهالينا وذوي أرحامنا وقراباتنا وجيراننا من المؤمنين والمؤمنات منه في حرز حارس وحصن حافظ وكهف مانع وألبسهم منه جننا واقية وأعطهم عليه أسلحة ماضية. اللهم واعمم بذلك من شهد لك بالربوبية وأخلص لك بالوحدانية وعاداه لك بحقيقة العبودية واستظهر بك عليه في معرفة العلوم الربانية. اللهم احلل ما عقد وافتق ما رتق وافسخ ما دبر وثبطه إذا عزم وانقض ما أبرم. اللهم واهزم جنده وأبطل كيده واهدم كهفه وأرغم أنفه. اللهم اجعلنا في نظم أعدائه واعزلنا عن عداد أوليائه. لا نطيع له إذا استهوانا ولا نستجيب له إذا دعانا. نأمر بمناواة من أطاع أمرنا ونعظ عن متابعة من اتبع زجرنا. اللهم صل على محمد خاتم النبيين وسيد المرسلين وعلى أهل بيت الطيبين الطاهرين وأعذنا وأهالينا وإخواننا وجميع المؤمنين والمؤمنات مما استعذنا منه وأجرنا مما استجرنا بك من خوفه واسمع لنا ما دعونا به
وأعطنا ما أغفلنا، واحفظ لنا ما نسينا، وصيرنا بذلك في درجات الصالحين ومراتب المؤمنين. آمين رب العالمين.